السلام عليكم، مرحبا بكم مع وصفات ملكة الطبخ. بما انه رمضان ان شاء الله راح يكون غدوه، نصومه بالصحة والهنا. اليوم نحضروا مع بعض حم الحلو، مقادير مضبوطة ويجي بزاف بنين، ومرقتو تجي صفرا كما راكم تشوفوا فيها، ما تجيش حمراء. تفضلوا معايا تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. نبدا بسم الله. في طنجره تكون ثقيلة ندير كيله تاع سكر، كل كيلة سكر تقابلها 2 كيلات ماء. الكيلة الاولى وهذه الكيلة الزوجة. عندي عود قرفة مع نجمة الارض، ندير واحدة ولا زوج، شوية تاع السمن. عود القرفة ما نديروش كبير بزاف، نديرو غير شوية، نزيد شوية. ما حبش تنحالي، نحيها بيدي. ما تنساوش ديروا برج قارص يكون صغير، شوية تاع الزيت، قرصة تاع الملح. انا القارص ما كانش عندي، بعتهم يجيبوا لي، راح نديرهم بعد مع التالي، نتوما ديروه في الاول. نحرك ونحط فوق النار. عندي شوية فواكه جافة، نتوما ديروا الكمية اللي تحبوها، شوية زبيب خاص بحم الحلو، شوية عينه وشوية برقوق وشوية لوز محمص، ماشي لازم ديرو. وعندي فنجان تاع لاتاي مازهر. بعد ما حطيت نجره فوق النار ما نغطيهاش كامل، نخليها مفتوحة شوية باش كي تغلي ما تفيضليش. كنت درت القدرة تغلي والكسكاس. ندير العينة والمشيمشه تفور، نغطيهم ب sachet ونزيد لهم غطيوه من الفوق باش يعاونوني يفورولي بالخف، مرة على مرة نفقدهم. مازال ما طابتليش، خليها تزيد شوية. بعد ما فقدتها المرة الزوجة ستها طابت وفارت، نحيتها وراح ندير الزبيب، نغطيه ونخليه يفور. بعد ما فقدته ستو مازال شوية ما طابش، خليه يزيد شوية. الزبيب راهو طابلي، نحيه ونحطو بجهة. بعد ما غلات القدرة كما كنت تشوفوا بدات تعقد، غير تشوفوا هذاك هذوك النبابل عرفوا بلي بدات تعقد. ندير نص فنجان تاع مازهر والاخر نخليه مع التالي. ندير المشيمشه والزبيب ونخليهم يغليو يطيبوا شوية حتى يتلقوا الحلاوة تاعهم. نغطيها ونخليها تطيب. بعد ما جست عليها مده كما راكم تشوفوا راهي عقدت. تحبوا تتاكدوا نحو شوية بالمغرفه وخليوه يبرد وشوفوا. انا مش راح نزيد لها، ندير البرقوق معاها برج قارص ونخليها زيد تطيب معاهم. هذه البرقوق صدقت لي الشابة، ما تلقتليش الكحوله، ونخليه يزيد يطيب حتى يطلق الحلاوة تاعو وينتفخ. نتوما عندكم ميزانكم حتى تشوفوها دارت هذيك الرغوه وتشوفوا الفواكه الجافه كامل طابو. كما كتشوفوا راهي مليحة، خليها زيد غير شوية، نحيها راهي طابت. حنتاكد نحي شوية بالمغرفه ونشوف راهي مليحة. حنزيد لهاش، نزيد لها نص فنجان تاع المازهر اللي بقالي، نحرك ونطفي النار. بعد ما طفيت النار ما نغطيهاش، نخليها تبرد ولا نحط لها الغطيوه غير بجهة ونقدمها. حمل الحلو راهو واجد كما كنتو تشوفوا فيه، جا لونه صفر وجاي شهي، ريحه المازهر راهي الله يبارك. حنزينها عندي تفاح وعندي اللوز اللي كنت حمصته. بعد ما زينتها كما راكم تشوفوا جا الله يبارك كيشهي، وريحه المازهر راهي ما شاء الله. قد ما يكون المازهر شباب راح يمد لكم نتيجة شابه. جا بزاف الله يبارك، جاي شهي وجاي بنين. هذه هي وصفتنا النهار اليوم، ان شاء الله تعجبكم وتصوموا ان شاء الله بالصحة والهنا، ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله.